هذه واحد النصيحة للخوت جدا مهمة اخوتي، ردوا بالكم اخوتي. الناس اللي تيشريو البلادات او لا الديور او لا، ردوا بالكم اخوتي. واحد النصيحة لله، ردوا بالكم من النصاب اخوتي، راه كثروا النصاب اخوتي. وقال لك واحد المثل: اللي ما تيخاف الله خاف عليه. دابا كيجي شي واحد تيجي عند السمسار، كيلاقي مع مول البلاد، تيمشي مول البلاد: شحال بغيتي؟ 3 الكتار او 4 او لا 5 مثلا. كيقول لي بغيت 5 الكتار، وكيديها اخوتي لواحد البلاصة اللي معينة فيها 5 الكتار. تيشد ما عنده ال contrat حتى هو، كيلقى فيها 5 الكتار، وتيدير اخوتي يعني الجيران مجهولين، وتيمشي تيبيغليزي هنا. هذه هي النصيحة اللي بغيت نعطيها للخوت. اول حاجة اللي بغيتي ديرها ملي تبغي تجليزي مع هذاك مول البلاد، شوفوا بعدا هو واش محطوط في ال registre او لا. هاد القضية ضرورية باش غدا ولا بغد غدا الا ناض شي روينه يا تلقى بعدا كاين غير ال registre. بغيتي تبيع، بيع بال registre، بغيتي تشري، شري بال registre. ما نعطيه ريال تنطلع على ال registre ونشوف اشنو اللي فيه. ردوا بالكم اخوتي، ما يبقى الانسان غير غادي مقلوب. قال لي ناض دابا داير شي بيرو او لا شي سيبير او لا شي محل، وكتمشيو تتكتبوا عنده، تجليزيو عنده. وما نجليزيش مولاي لشي واحد الا ما طلعت ال registre، واخا تكون الجماعة براسها. حيت اخوتي لا حول ولا قوة الا بالله. غادي نقول لكم اخوتي، المعقول اخوتي هو كلشي. الا مشى المعقول كلشي كيهبط، المعقول هو الاساس. انتم كتشوفوا دابا بنادم قال لك الجفاف، تنطلبوا الشتاء، الله يجيب، الله يعطينا الخير من عند الله، يا ربي ترحمنا. وبنادم تياكل في اللحم ديال خوه، قال لك ربي تعالى يرحمو. ايوا الله يدوزنا من فضلو والله يدينا في الضو. وما هاد الشيء اخوتي ولينا كنشوفوا هاد الشيء منظور، هاد الشيء متنافق، هاد الشيء الله يحضر السلامه، الله يدينا في الضوء. والسلام عليكم.